الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا الأمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا الفيديو الجديد. إذا بعد ما شفنا واحد بيتيت انتروداكسيون على لا سينماتيك دو سوليد، دابا نمشيو نشوفوا لو شون دي فيكتور فيتيس، لو شون دي فيتيس دان سوليد. الوغ في هذا الشون دي فيتيس دان سوليد اول حاجه غادي نشوفوا واحد العلاقه اللي مهمه اللي كتسمى لا غولاسيون دو فارينو. هاد لا غولاسيون هادي كتعرف لي واحد العلاقه ما بين لي بوين، ما بين لي فيتيس ديال واحد لو سوليد. قبل ذلك باش نشوفوا هاد لا غولاسيون دو فارينو غادي ناخذ واحد الريفيرونسيال ار 0 دوريجين او اي واحد لو سوليد اس، وناخذ A ou B deux points du solide. A ou B deux points du solide, d'accord. Donc هنا غادي نحاول انني نلقى هاد لا غولاسيون دو فارينو، غادي نحاول نديمونطري عليها لا غولاسيون دو فارينو. Bien sûr, هاد لا غولاسيون دو فارينو ولا كتسمى لا غولاسيون فوندامونتال دو لا سينيماتيك دو سوليد، كتسمى لا غولاسيون فوندامونتال دو لا سينيماتيك دو سوليد. الوغ هنا بالنسبه ليا ان سوليد انديفورمابل كما شفنا قلنا هو واحد لو سوليد اللي الا حسبت لو موديول ديال واحد دو بوين نلقاها كونستونت، وقلنا بلي ان ا بي دي دو ا بي سور دي دو تي بارابور ا ار ايغال 0. بيان سور اللي ما شافهاش يرجع يشوف هذا الفيديو انتروداكسيون ولا يهبط لا ديسكريبسيون، راه كاين الفيديو كامل في بلاي ليست. دونك هذه شفناها. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ او غادي نقدر ندير شال وندخل لو بوين او هنايا. دونك غادي ندخلها. دونك ا بي تعطيني ا بي دي دو ا او بلس او بي سور دي دو تي بارابور ا ار ايغال 0. هنا لا ديريفي نقدر نفرق ما بيناتهم. يعطيني ا بي دي دو ا او sur d de t par rapport à r plus d de OB sur d de t par rapport à r égale à 0. Alors هذه نحاول أنني نردها او بي، يعني نقلب، يعني ا او ردها موان او ا، تعطيني ا بي سكالير موان d de OA sur d de t par rapport à r plus d de OB sur d de t par rapport à r. وكنعرفوا شنو كنعرفوا بلي ان لا فيتاس، قلنا لا فيتاس ديال واحد لو ام بارابور ا ار، هنا هذا نسميه ار، صافي غادي نسميه ار، هذا لو ريفيرونسيال سميتو ار. شنو كتساوي باغ ديفينيسيون؟ هي دي دو او ام، دي ديال واحد لو بوين فيكس في هذا الريفيرونسيال، ها هو هي لو او، و لو بوين او جو كالكول لا فيتاس سور دي دو تي بارابور ا ار. ما كتلاحظوهاش؟ اذا شنو هذه كتعني؟ هذه شنو؟ او ا، يعني شنو هي لا فيتاس دو كوا؟ لا فيتاس دو ا. وهذه او بي سي لا فيتاس دو بي، يعني تعطيني ا بي سكالير شنو؟ موان لا فيتاس، لو موان اللي كنت قلبت لا فيتاس دو ا بارابور ا ار بلس لا فيتاس دو بي بارابور ا ار ايغال 0. نشر دابا، نشر هذا الشيء شنو يعطيني؟ نشروا معايا moins AB fois la vitesse de A par rapport à R plus AB fois la vitesse de B par rapport à R égale à 0. هذه نرجعها من هنا تعطيني AB la vitesse de B par rapport à R égale AB la vitesse de A par rapport à R. شنو كتلاحظوا هذا؟ ماشي شفناه؟ شنو هذا؟ la définition ديال un champ équiprojectif. Donc V est un champ équiprojectif. Alors V est un champ antisymétrique. Donc quoi? Donc il existe واحد
الار هنا غادي نسميوه اوميغا. دونك il existe واحد الاوميغا de noter R1 ou la notée du S, oméga du S par rapport à R, tel que quoi? Il existe un unique oméga tel que la vitesse de A par rapport à R égale la vitesse de B par rapport à R plus oméga de S par rapport à R vectoriel BA. Vectoriel BA. Alors هنا شوية زربت ولكن راني مديمونطري عليها هذه من قبل غير بغيتكم تعرفوها منين جات. هذه هي لا غولاسيون دو فارينون ولا لا غولاسيون هذه هي لا غولاسيون فوندامونتال ديال لا سينيماتيك دو سوليد. لا غولاسيون فوندامونتال ولا لا غولاسيون دو فارينون. دو فارينون. اذا نتوما كاع الا ما عقلتوش على هذا الشيء ولا ما عرفتوش هذا الشيء كيفاش جا كتعقل في دو ا بارابور ا كتساوي واحد لا فيتاس de B par rapport à R plus le oméga de S par rapport à R vectoriel BA vectoriel BA. إذا نكتبها هنايا باش نحاولوا أننا نهضروا شوية على هذا لو أوميغا. شنو هو لو أوميغا؟ ألوغ بالنسبة لو أوميغا شنو عندي لو أوميغا؟ لو أوميغا دو S par rapport à R كيتسمى لو فيكتور انستونتاني دو روتاسيون. أوميغا نكتبها بعدا نكتب لا غولاسيون حسن. إذا نتوما لم تعقلوا على أن لا فيتاس دو A par rapport à R كتساوي لا فيتاس دو B par rapport à R plus oméga de S par rapport à R vectoriel BA. ولكن هنا حضروا راسكم عندكم تشمتوا أو B فين راهم أو B فين appartient au solide. حضروا راسكم فوقاش كنديروا هذا الشيء الا كانوا لي بوين appartient au solide. Parfois كاين دي بروف اللي كيكتبوا بحال هكذا كيكتب لك لا فيتاس دو A qui appartient au solide par rapport à R كتساوي la vitesse de B qui appartient au solide par rapport à R plus oméga de S par rapport à R vectoriel BA. كاين اللي كيكتبوه لأن le B ou le A خصهم appartient au solide bien sûr. Alors oméga كتسمى le vecteur instantané de rotation ou bien sûr راه جايه مسميتها يعني c'est un vecteur de rotation oméga de S par rapport à R كتسمى vecteur instantané de rotation. Vecteur instantané de rotation. Bien sûr, le vecteur instantané de rotation, شنو هو؟ ما هو إلا كنت نعرف لو تيب ديال الموفمون يعني كنعرف باغ اكزومبل عندي ان موفمون دو ترانسلاسيون ولا ان موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس ولا ان موفمون كيلكونك نعرف هاد لو اوميغا bien sûr, d'accord? Le oméga, c'est un vecteur instantané de rotation. Bien sûr, غادي نشوفوا هاد الحالات اللي غادي نخدموا فيها le oméga. إذا la relation de Varignon هي هذه le champ des vecteurs d'un solide. إذا هاد la relation شنو كتعطيني؟ هاد la relation كتقول لي بلي أنه إلا كنت نعرف le oméga, c'est-à-dire le vecteur instantané de rotation, وكنت نعرف واحد la vitesse ديال واحد le point, soit A soit B, نقدر نعرف أي vitesse. دونك هنايا وشنو كتقول لي؟ كتقول لي بلي ان باغ اكزومبل واحد لو بوين ناخذ واحد لو بوين ام هاد لو بوين ام ابارتيان او سوليد وبغيت نحسب لا فيتاس دو ام شنو غادي ندير؟ لا فيتاس دو ام كي ابارتيان او سوليد بارابور ا ار شنو كتساوي؟ يلا كتساوي هذيك لا فيتاس اللي نعرف لا فيتاس ونعرف لو اوميغا دونك كتساوي لا فيتاس دو ا ولا بي ولا كي ابارتيان اس بارابور ا ار بلس اوميغا دو كوا de S par rapport à R vectoriel A M. صافي يعني إلا كنت نعرف لو أوميغا هذا لو فيكتور انستونتاني دو روتاسيون وكنت نعرف اون فيتاس ديال واحد لو بوين نقدر نابليكي هذه ديريكتومون ونقدر نكالكولي نيمبورط كال فيتاس ديال لو سوليد. لاحظتوا دونك هنايا اللي غادي نديفينيو بيان سور من بعد لو تورسور سينيماتيك. شنو هو لو تورسور سينيماتيك اللي غادي نديفينيوه؟ هو هذا يعني ان لو تورسور سينيماتيك بيان سور غادي نكتبو هنايا دو اس بارابور ا ار شنو كيساوي لا ريزولطونت اللي هي لو اوميغا دو اس بارابور ا ار. بيان سور راه كاين غادي ندير فيديو هنايا في لو تورسور سينيماتيك غير هنا راني كنقولو ولا شكون غادي تكون عندي هنايا لا فيتاس دو ا بارابور
AR au point A. إذا هذا هو لو تورسور سينيماتيك. ولكن دابا ما تخربقوش راسكم بهذا لو تورسور. دابا عقلوا لي على هذه لا غولاسيون دو فارينو. هذه الا كان عندك دو بوين دو ابارتيون سوليد كتعرف واحد لا فيتاس ديال واحد لو بوين سوليد تقدر تكالكولي وتعرف اوميغا دونك تكالكولي نيمبورط كيل بوين كي ابارتيان او سوليد. اتمنى ان تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوني من صالح الدعاء بيان سور. لا تنسوا المشاركه مع اصدقائكم في هذه الفيديوهات. اتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.